ادخل. وعلاش يا وليدي وعلاش؟ علاش؟ مدام تقدري ترجعي لدارك. وليدي يا سيد ال commissaire، وليدي وليدي. وليدك حتى يشوفوا ال juge. شفت وين وصلتنا؟ شفت. يستنى لا. اسكت. راني نخمم عليك، ما رانيش نخمم عليه. مدام ايا. يا سيد ال commissaire ما تضربوش وليدي بجاه ربي، وليدي ما يستاهلش بجاه ربي. بالك حبيت تخوفه برك. لا لا، حبيت نقتله. اسمع، زيد خمم شوية ومن بعد نشوفو. خلاص، هذا ما عندي ما نقول. ياه، شحال عندها من اللي بدات هاد الحكاية؟ هيا قول. واحد العام ونص هكذاك. كلي عايش وحدك في هاد الدار، لا مرا لا دراري لا حتى واحد. غير الكلبة مسكينة اللي نهار كامل وهي واقفة على رجل، المسيح، الغسيل، الطياب. راك تسمع ولا لا؟ لا واش سفيانة؟ يرحم باباك، واش راك دير؟ curieux انتيا، ça veut dire دوك الشيء اللي نديرو تجي عند راسي انا. نو يا عجبت الله العجب، تدخل الخزرة ما تخزرهاش فيا وتجي تلعب مع الحيوط. نلعب مع الحيوط؟ دوس مع برك. وش بيك يا راجل؟ وعلاش ما تعطيني حتى قيمة؟ وعلاش؟ هيا امشي روحي الكوزينة على روحك. هيا. يما يما، كنت تلعب في الطحطاحة. وين حبيت نلعب؟ لعب غير قدام الباب. باش تروحي نوريك. يما سكتوا عليا صح. هوا انت راك مخبي عليا حاجة نتايا. اهدر، حبيت نعرف واش كاين في بالك. واش دخلك فيا سيدي؟ واش دخلك؟ عندي الحق كي نسقسي. مشيت تلعبي على روحك. كنت تكيل في الحيط. وعلاش كنت تكيل في الحيط؟ ديك اش قلت لك؟ اليوم ما نخرجش، نحب نعرف واش كاين، وفهمني وفهم روحك. ربي نكرهك نكرهك، اخطيني خرجي عليا. حكا ما تصليش يا حكا. اخرجي من داري، اخطيني. شهوني على الوالدين اصلا. الله حكا يعني ما تصليش. حكا ولا ما تصليش. نخرج من داري، ما نخرجش من داري، دار ولادي يا حكار يلي بس. الو oui، انتي الزهرة؟ واش بوجمعة فريتها؟ لا لا، راني نسويفي في الحالة، سمعتي؟ قريب ان شاء الله. وقتاش؟ هذا شهر وانت تقول لي اليوم غدوة، اليوم غدوة. ما تزربينيش ربي يعيشك، سمعتي؟ خاطر جاتني شوية كلي صعيبة قدام دراري. دراري؟ الا بدتني من دركا بالدراري. يا لا لا، c'est pas question. انا عمي ما فهمتينيش برك. إما لا قولها. ما تطولش معاها. قول له خلاص. جوزيهولي جوزيهولي. سني ما على بالك راني مشغول هاد الايامات بالسلعه والحانوت. راني نديباني في الحالة برك. هذا الجمعة ان شاء الله راني ندير ال possible نتاعي باه نقول لها. هذا هو. قول لها direct direct، ها لخاطر الا سايستها من ل6 شهور وما نعرف. مينو مينو مينو، واش دانا حنا ل6 شهور اسي؟ جوزيهولي قلت لك. اللي تقول امها بو ما حبت تهضر معاك. يعني درك ما نقدرش، راني قارق لهنا بالخدمة. اذا فان عليك على بالك. زهره يا سيدي، شنو هذا التخرخيش اللي نسمع فيه في البرايح ذاك؟ كاش ما جبتي الشير معاك ولا واش؟ على كل حال شوفي، فوتوا لي هذا السمانه للحانوت او نسيي نشوفوا واش يليق للبيت. هيا قول والله. سبحان الله وبحمده. ها حتى نحلف لك ولا واش؟ Allez، tu passes le bonjour الحاجة. Tu rappelles. واش؟ مشتريه بزاف لازم يقطع. خليني من المشتريه. واش قال لك يا المطنها؟ لو كان جوزتيهولي. علاش باش تدوسي مع ما؟ ايه نداوس معاه. لو كان ما ندخلش روحي فيك والله العظيم غير تبقاي عندي في الدار تتلاوحي. خلاص خلاص، قال لي هذه الجمعة. ها نشوفوا. إذا غلقت هذا الباب كيفاش راح ندخل انايا؟ ما تدخليش. ما ندخلش. والحوايج اللي فيها؟ اديهم. شوف ها، وراح نحطهم؟ شغلك. صار شغلي ماشي شغلك انت ثاني. اهدر. خلي غدوة يطلع النهار نهضر معك. وش معنى هذه الهضرة؟ قلنا قدوة. لا لا، درك نحب تفهمني. ما تخطيني ولا واش؟ ولا تضربني؟ ها؟ شاطر في الضرب وفي الهضرة ما تقدرش. شاتي الضرب واقيل انت. الضرب انت اللي ولفتهولي، فهمت؟ انطق. بدي تعرفي ال secret نتاعي درك. Allez روحوا تروحوا، روحوا ترقدوا. مازال الحال عرقد. ما حبيتي تعرفي، حبي نقول لك ما لا راني رايح نتزوج ان شاء الله. بدي تنبشي تنبشي تنبشي، هاني قلتها لك. خداع خداع. درك نعيط لخوتي، درك نعيط لخوتي يتفاهموا معاك. مراد روح عيط لهم، اجري عيط لخوالك. تروحنا، ريح في بلاصتك ما تحركش. قلت لك روح عيط لهم، امشي. كي نقول لك ريح تريح. معليش، الا ماشي اليوم غدوه، الا ماشي اليوم غدوه. وهذو خاوتك ما يسالوا لي ولا؟ دزي معاهم انت الكوبانيه نتاعك. ها دار الشرعه محلولة، روحوا ريكلامي وكل فيها. دار الشرعه راك تسمع مراد، راك تسمع مراد، راك تسمع. عاودي كي الذيب درك. Yes. هيا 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 لينا هيا لينا، بالعقل جماعه، بالعقل. عندك ثور هكذا سيدي، ها بالعقل، ما تخافوش، بالعقل هكذا. هالي هز، روحوا direct في ال couloir، هالي روح بالعقل. بس yes. ليه ليه روح ليه. بس بس yes بس yes. حطم حطم حطم. مراد ما تلبسش خماج. قسموها. مراد قلت لك نحي داك الزبل. الله خيركم على الكيف. هذه اللبسه شوف جاتك مليحة. سقم روحك وعليها مرخي هكذا. باهية عجباتك بني؟ ها؟ مشيني ايه عجباتك ولا لا؟ لا. القطة شوفها مصورة، شفتيها؟ خضراء وبيضاء، ها؟ زرقاء زينة. عجباتك بنيتي؟ عجباتك بنيتي؟ ها؟ واش؟ علاه قلعتوا les joggings هذو؟ حرشتكم العقربة؟ واش درت لكم وليداتي؟ علاه تكرهوني هكذا علاه؟ خي نبويكم انا. كاش ما خصتكم حاجة معايا انا؟ يهدر. ياك على بالك. واش اللي على بالي انا؟ راك راح تتزوج. ومن بعد؟ حتى حاجة ما راح تبدل بيني وبينك، فهمت؟ لا لا ما فهمتش. معليش كي تكبر راك تفهم. مراد حرشتيهم عليا ها؟ لا لا خليك تشريهم بالشيفون تاعك خير. ما تخافيش راه يجيبها لك ربي. دعوة بلا ذنوب في راس مولاها الذوب. الذوب ايه؟ الذوب على راسك ان شاء الله. فالشين هي تفرقوا عليا تاع وجوهكم الشوكين هذو. صار بصح يا ابو جماعة يا وليدي. واش تحب نقول لك؟ ماشي هكذا تفاهمنا النهار الاول. انا على حساب ظني مانيش خارج على الطريق. هادي ماهيش مسألة خرجان طريق، هادي مسألة قدر. ليه كاش نهار ممكن تريس بيه الواحد؟ وزيد راني قايم بولادي كما يلزم قدام ربي وعباده، الحمد لله سي. حق كلام صواب، بصح خممت على يماهم ولادك كيفاش يكونوا من بعد؟ Bien sûr خممت. هتدي حقها اللي كتبوا لها ربي والقانون وخلاص. ماشي على هادي يا وليدي. يمشي نهم لا. انا هذا ما تنجم تطلبوا مني انا. على بالك خاوتها راهم زعفانين بزاف، والله غير كانوا رايحين يجيو معايا. هيجوا على ارواحهم اسي، مرحبا بهم. ليا كاش من تلاحهم. بصح عمي احمد في الحق راهم ما عندهم ما دخلهم في هذا الحوايج هذول. يا ابو جماعة يا وليدي نهار الشيطان. الله ينعلو ويخزيه. هذا هو الكلام الاخر ديالك. راني قلت لك يا عمي احمد. الله يهديك. امين يا سي احمد امين. جيت يما. خالتي وين راحت؟ حطت مع الاخرين. هيا يا لينا، يا لينا اسمعي. ما حبتش تسقم هذه. هيا يلا لموا القش واللي بيروا البيت. هيا. علاه؟ على خاطر هنا راهم دايرين قانون، تفوت 12 راهم يماركيو علينا نهار جديد. ايه وعلاش راك تاكل في روحك؟ بوش بيش تشعل فيك النار؟ غير الخير، واش كاين؟ واش تشعل فيا النار؟ واش تشعل فيا النار؟ هم في ال réception داروا لي شقلاله كبيرة، قال لك il faut تخرجوا من البيت. ما عندهم الحق. يلا لموا الحوايج نتاعكم يلا. هذا الزواج la loterie هذا. يا اخي ضيافة ما خرجوا، علاه راكم تمنكروا؟ علاه؟ علاه نزيد نخلص نهار اخر؟ علاه اخوتي علاه؟ فهمتني؟ راكم عارفين الحاجة قداه الليلة هنا. يلا يا بنتي الله يسلكها على خير. صح استنى شوفوا. راكي مليحة. مليحة مليحة يا لينا برك. يلا يلا مليحة. بصح مازال ما خرجناش كامل. يا ربي بصح يا بنتي روحوا شوية نشموا شوية هوا. هيا برك يا لينا راهي تولي خاطر اخرى. هيا هدوك ما تخليوناش نبروفيتيو شوية في اللي تسعوا الهوا. اسمعي كيما قلت لك النهار الاول عكسيها. ايه هما ايه. يا ربي لو كان جيت نسكن هنايا يا رب. وما تخليش هذوك الشواده يدوروا بك. هي هما هي. هكذا باش يفهموا كامل بلي انتي المعلمة. ماني سمعتك اني قلت لك ايه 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 ايه، بصح ما راكيش تسمعي كلامي. ايوا يا ربي الوقت اياو. اسمع ما تخلينيش انا نوصي بنتي. مش توصيها هنا ولا؟ ها وصيها في الدروج اسي. يا لينا جماعة ما نسخوش بعضنا يلا. خلاص بو انا رايحين خلاص. يا وش فيك؟ انت اللي حبيتي هاد الزواج تاع طرابندو. يروح يلمي القشه وخلينا tranquille. شنو اللي سفر هذا؟ التليفون بو التليفون. الو صاي خويا هانا خارجين. كيفاش؟ هلا غالبة هسي انا من قبيل قاعد نبريسي فيهم انا. ايه هانا خارجين هانا خارجين. خلي يلا يلا ينوضوا يلا مش تروحوا على بعض. مش راح نديروا يلا لينا. ارفد ارفد هذه هاك. روحي برك روحي برك روحي برك. ديري اللي تساعد روحك يا بنتي ديري. رفد الكرتون. بالعقل بالعقل. اسمع انا ما نخرج منا حتى تكون بنتي مسطاليه. ماينه. هيا نضربوا طلع الكوزينة ترش. ياي دخلي انت. ما نجموش نخرجوا دوك. الكلاب قلبوا كل شيء. اصبر يا وليدي من بعد نشوف. يما نخرج. تقدر تخرج من الصح، رد بالك تنطق بكلمه. مراد اسمع. مراد مراد اروح اهدر معاك اروح. اهدر وحدك يا الحقة اهدر. ايه واش عليه؟ ربي يجيب. وديك الجهة وين راهي؟ تواليت. حبيت نشوف برك. اروح نوريها. هكذاك حتى بيت المزيد قسميها. ايه لازم les étagères هنايا. ايه ربي يفرج علينا. يفرج عليك في الجبانه ان شاء الله. زهرة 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 الزوبياوي. يرحم والديك، خليني شوية مع بنتي. ما عندكم السكري مع بعض؟ ما عندنا حتى سكري. معليش خلينا دقيقة. هاك المصروف تاعك. اخرج عليا. شدي قلت لك. بعد عليا. اي ما بياش وجهك بيا على وجه دراري برك. دراري مسحقين باباهم، ما رزق على الله. هيا خلاص ما نبقاوش دوك نلبزوا ونبشوا. اتيو. ويا جلفة يهديك جيناك حواسينا، يا جلفة يهديك وانا بري وين، انا بري وين صادق لمينه. أنا بري وين، أنا بري وين، وأنا بري وين يا صادق لمين، ويا جلفة يهديك جيناك حواسينا، يا جلفة يهديك يا دار الأعراس ما عرضوش، يا دار الأعراس ما عرضوش، يا دار الأعراس ما عرضوش. واش خرجت؟ راحت لبيتها. ريح tranquille خير لك. واش كاين؟ شد روحك راني نهضر معاك. والله غير نهبلها. الا ما هبلتناش هي الاولى يا وليدي. يما صدعتنا. يا ربي الوقتاش هذا الشيء كامل، الوقتاش يا ربي الوقتاش. طفي علينا ولا هكذا تتعلموا تخلوني tranquille. مراد، مراد، تخرج ولا نجي نخرجك؟ واش تحب عنده؟ تجي ولا نجيك؟ واش كاين؟ علاه تمنكر هكذا؟ علاه؟ علاه تروح تقلق لها الباب على صباحها الفريجيدير؟ قال لك ربي نعنة الله على الكذابين. والله ما بصح. شوف والله لو كان تزيد دير لي حاجة قد هكذا نلوحك في ال centre تاع بير خادم انا. زيد مسح، شوف زيد. تلقوا تفل تلاقوا تلق تلقوا يا حقار حقار حقار. ما تحشمش، لا حيا لا دين لا حشمه. اذا ما عجبكش الحال تيفوكا. هذا واش راك تسنى؟ ما نخرجش انا نموت مع مولادي. راكي مطلقه، خطيني يا سيدي. مطلقه ولا ماشي مطلقه، هنا نقعد مع ولادي. ما تفهميش بالعقل، تفهمي بالدبزه. صح سيدي، هاني طلقت ومن بعد يا وش راه يعطيها البرطمان puisque ذراري معاه. مالا كيفاه؟ انا تاني كرهت، j'en ai marre بو، كرهت من هاد المعيشة. نهار كامل هما مقابليني في ثلاثة، حتى ديك الصغيرة موزنيطه هذيك تعلمت تهدر، دارت عليا القرون. هذيك من بعد نلتها بها هذيك. ايه تلها بها كما تولهت مع الزوج الاخرين. يعني عقابهم واش ندير لهم؟ نقتلهم؟ يعافوني برك يا عجابه، غير نخرج راسي برا نسمع يا الملقطه يا اللي ما تستحيش يا تاع الزنق. عييت كرهت بو نقول لك الصح، جبتني لهنا وخليتني نتخبط بين العديان. يا c'est le piège هذا، قبعت dégoûtée وتجي خارجه. بصح الوقتاش الوقتاش. خاطيك راني نوجد فيها قريب العقل. انت ثاني ما يلزمش تبيني لهم باللي راكي تنرفزتي، خاطر ثم هما وين يزيدوا ينقذوك. اذا عات الهضرة قا يخليهم يهضروا. ها وانا ثاني عندي ما سمعت في قبيل في الدروجه. يا حقار. شنو هي الحقار هذه؟ كان جيتي امراة ابعثي راجلك يهضر معايا انا. سمعتي؟ اي اللي بيرتي في هذه الباطمه هذه اه؟ يا حقار بنات الناس. فول امك يقطع صباح ربي. واش كاين ثاني؟ كي نخرج من الكوزينة ودخلوا تحبوا حتى تطرطقوها. هذه سياسة جديدة يا لالا. جديدة ولا قديمة؟ هكذا ما تشنفوا عليه ما نشنف عليكم. هذه نتاع كل واحد ونبتو، ما تخرجش عليا فهمتي؟ ولا خفتي نغلق باب الفريجيدار على صبيعاتك العزاز اقعدي في بيتك. كيما تحبي، انا خممت في صلاحك وصلاحي. لو كان خممتي للصلاح ما نلحقوش لهاد الحالة. هيا خلاص بركات دركا. ما خلاصش، انتي اللي قسمتي الدار، بديتي بالكوزينه وغدوه بحاجة واحدة اخرى، وغير غدوه ما نعرف وين. بديت بالراجل. يو كان جيتي بنت فاميليا ما تقبليش بزواج كيما هذا. شكون اللي قالك بلي قبلته؟ يا ونستنى فيك تفهمي روحك. نفهم روحي، نخرج من داري يا ديني. سمعي راني قلت لذاك الخبيث اللي من داري ما نخرج حتى نموت. صابر ينال. لو كان جيتي تعرفي الصبر كنتي تسناي الراجل اللي والمك، ما زلتي صغيرة. بو هو اللي والمني، اللي عنده مرا وزوج دراري. مكتوب مكتوب طمع. وي هيا خطيني دركا. هنا يموت قاسي. هيا قلت لك درقي وجهك. زوجتي في لوتيل ومازالك تحلي في فمك. اوتيل نتاع 4 étoiles. موتي. سرقت الرجال، طماعه، ملقطه. زيدي تعرفي تخرجي كلمة كيما هذه نديفورمي لك وجهك. مسيها وتشوفي. يا تعلمتي تهضري انت الثانية يمشي لن. ايه ملقطه. يا انت تاني تشوفي يا اختي المراة هذه، يا اختي بركي حشمي حشمي حشمي، بركي بركي. حبوا يهبلوني، ما حبوا يهبلوني، حبوا يقتلوني. يا لاقار يا لاقار. كامل الحومة سمعتني يا بو. اخي مفيسة يا اخي، درك انا كيف ندير معاكم درك؟ مع من؟ معايا؟ معاها s'il te plaît. معاكم في زوج. هيا مال علاه جبتني لهنا؟ اخي فرتيتك، قلت لك اصبري. صح هاني صابرة، بصح ركبوا لي الخوف، داروا لي الخلعة بو. لو كان تعرف هذيك الطفلة الصغيرة واش دارت فيا. ذاك مراد كان معاهم. ما كانش هنا، sinon كانوا صرعوني ورموني برا. مينو كيف هذا يصرعوك هذا؟ راني قاعدة نقول لك راني خايفة، حكمتني الرعده الرهبة. تعرف لو كان ما دير والو والله العظيم غير نجيب ما هنا تقعد معايا توانسني. non non non، ما يجيني حتى واحد هنا، سمعتي؟ هي ربحت هذا، تجيب امك هي تجيب امها وديروا لي حي حي هنا. مالا كيفاش تفرى درك؟ شوفي انت على كل حال زيدي صبري شوي، والله كيما نقول لك وصبري تفرى ان شاء الله. اما هذا الجماعة الظلام هذه دوك نفرجك فيهم. علاه هذا المكر هذا، علاه؟ واش دارتكم المخلوقه هذه؟ والله كي شفتوها برانيه راكم تحميتوا عليها. شوفوا والله يا لو كانوا زدتوا ديروا لها حاجة كنت هكذا المساكريكم الكل يهدروا. علاش كنتوا درك؟ تعرفي يما كيما قلتي لي وسيت لها في كل دوره نبيكيها. الحمد لله كيف فهمتي. ولو كان كش ما تحب تفهم ولا تزعبط ولا تقول ولا ندخل فيها هكذاك، ولا منا ل10 سنين تكون مازالها هنايا. رديها كي الفار، منين تدوري راسك لجهتها تهرب. وين راهي؟ هبطت عند الجيران تبكي، اللي خبطتها على الارض والله غير غاضتني. حلي عينك، لو كان تحس باللي غاضتك تبدا تمسكن وكي تغفلي تعطيك. ما كانش الرحمة في هاد الدنيا، انتيا ولا هي، سمعتي؟ لا ما غير قلت برك. ما تقوليش وراسك العزيز يا اللي يستهزأ في هاد الدنيا غير داه الواد يترمى في الطرق. شفتي لو كان راكي هنا وحدك وقال لي قريب. ما تامنيش، ما تطلقيش، كل دقيقة اشتكيلو، هاي ضربتني، هاي سبتني، هاي عايرتني. ويلا شفتيه كره خوفيه، قولي له دوك روح لدار يما. بصح ما كون يقول لي بالسلامة. غير هذه اللي ما تصراش. بعدا الا جبتي له وليد. تضربني شحال مرة وقدامها، وغير هذيك اللي ما نجمت نحملها. وش عليه يضربني؟ بصح قدام هذيك الكلبة يضرب فيا وهي تضحك سكيمي. الو. نعم صح. ظهرو la colonne vertébrale، راك تسمع؟ شحال قعدتو عند خوالك؟ 3 شهور. يا ربي يا ربي، زاد لي حتى هو همو ما راحش يروح للمسيد. محنتي راح مرة واحدة وخلاص. يما المسيد بعيد بزاف. سكت عليا انت يا صح. يا ربي يا ربي يا ربي، واش درت يا ربي؟ والله العظيم غير كيجي نتفاهم معاه. ما تقولي له والو، هاد الولد مسكين ما ينجمش يتبع المسيد كيما يلزم الحال، وهذا ما كان. علاش هي تاني مسكينه ما رايش مليحة. اقراي بنتي اقراي، ما تخرجيش بهيمة كي بحالي اللي يجي يتمسخر بيا هكذا. كي تكبري الراجل اللي ما عجبوش الحال انت تجيبيه برا، فهمتي؟ هكذاك حلي لها العين. حلها عينيها في زوج. خلونا من هاد الحكايات يا باهيه يا بنتي. هادو شهرين ما عطالكم حتى فراك. على بالي، بصح واش راح ندير له انايا؟ الضيق يا بنتي، ولا زدناهم بدراهم هذيك هي. وعلاش تحب اني نروح نقول عطيني دراهم؟ ماشي هكذا اللي تسلك، ربي راهو شاهد، ما رانيش نحوس فيك. فهمت يا بابا، بصح وين حبيتني نروح؟ يا بنتي ما تسمحيش في دارك ودار ولادك. حبيتيني نولي فم؟ كيما تحبي يا بنتي، ما قلنا لكش روحي. كل شي فوت، باباك الشيخ، مانك، كل شيء ما تلقاو غير القراية اللي قريتوها، ويجي نهار وين تفكر كلامي. هناك مدينا بابا سيدي، نروحوا نجيبوا حقكم. اطلقني نحبش نشوف. دقيقة برك. لا انت تاني ما تروحيش. على جالكم اللي راني رايح نشوفوا تجيني سهلة كي تكونوا معايا. لا ما نجيش، ما خصنا غير نروح نطلبوا عنده. الدراهم ديالكم. بابا سيدو واللي معنا ولا نخلوك هنا؟ لازم نشوفوا مراد. لا نحب تروحي روحي معها. لا ما نروحش، خلوني وحدي. نستناوك هنا. السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا سي احمد، اش من شافك؟ راك لاباس شوية؟ نقولوا لاباس. الحمد لله سيدي. راك مشغول؟ Oui، نظل نزغد انا على بالك، chargé décharger السلعة ولازم فيها الدنيا هذه. ايه يلزم. اسمح لي يا عم احمد، راه ما عنديش الوقت، راني قاعد ن contrôler في ال facture تقدم هكذا. راني فاهم، بصح لازم نهضروا شوية. اهدر اخويا، اهدر على روحك. ما لا لاباس. ايه لا باس. محمد، ديت القلول تاع الريحة لسي جعفر. خلاص عمي بو جماعة. اش كاين يا عمي احمد؟ والله ما صبت كيفاش نقولها لك. الدراري حقا راهم لاباس. سقسيني على الدراري بلا ما على بالك كيفاش راهم عايشين. دوك صلي على النبي يا عمي محمد. الدراري شكون اللي تلحهم؟ ها بنتك هي داتهم معاها ماسي. كيفاش يا عجبه؟ جات حطتهم عندي كيلو قطط وانت راميها في جمافو. سي احمد، درك اذا نقعدوا نلبزوا ونجبدوا في الحيرة والمليحه ماهوش مضربه هنا. والله صراحة نقعدوا نشاشوا بعضنا. لا نقول لك حاجة، الظالم بيناتنا الله يعطيه مصيبة في هذه العواشير هذه. ها الدراري لازم ياكلوا، لازم يلبسوا. يا الدار معمره بالقش نتاعهم هسي، اذا تحب نلمهم لك وكل نجيبهم لك. هذوك الذراري ولا واش؟ ايه ما حبوش يدخلوا معايا. حبوش يدخلوا معايا؟ ايه. وليتو تضرقوهم عليا درك؟ لا يا سيدي. كيف هذا؟ لا صار السوارد ايه، وباه نشوف ولادي لا تضرقوهم ومن بعد تجوا تخبيوهم. هاي العظيم ما تعظمش ربي يرحم والديك. سمعت؟ لو كان دخلتهم معاك هنا وجبتهم كنت نعطيك مصروف. يا وليدي ما خلاص صي ما تهضر معايا، ما نهضر معاك يا سي احمد. عينكم في المصروف، روحوا déposer plainte عند ال juge. محمد انا راني رايح ما نجيش، حل على 12 ولا دبر راسك ولا démerder الحالة. خيمو في سمع صباح ربي يا اخي، انا خليتها لك. شين على الوالدين مواليك يا ابن الكلب. احبس يا ابن الحلوف، احبس عملها فينا وحنا ما كناش فايقين. خلى لي يدي هكذا كي الطلاب. قلتها وعاودتها وخلاص. خلاص ايه خلاص. مراد لا ما نروحش عنده. يهمل ما بقى غير انا وحسيبه روحوا لعنده وخلاص. لا لا ما تروحيش، حوس على خدمة ومن بعد ما راح نافح. وين حبيت تخدم؟ واش تعرف تواسي؟ الا ما لقيت خدمة نسرق. رجع للمسيد. إلا عملها بالعاني، حب يقول ما يزيدش يحوس عليكم كاع، لا انتيا ولا دراري. اما لا روح مع حاسبه ونحيلو ذوك الدراهم. لا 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 لا، حاجة واحدة اللي تنجمي تواسيها مع هذا الكلب، ارجعي لدارك. شقيتكم معايا. ما شقيتينا في والو يا بنتي. هذاك الكلب هضر لي على القاضي، عنده حيلة في راسه. ارجعي لدارك، ما تحركيش، كي يصير واش يصير. ما نواش نحاوزو فيك يا بنتي، رانا نهضروك في صلاحك. يا ربي يا دقة ترى. شكون؟ أنا بهية. شكون؟ بهية مرت بو جمعة. حل الباب. وانتي شكون؟ خوها خاوتها وش بيكي؟ دراري راهم يستناو قدام الباب، افتحي الله يهديك. راني وحدي ما نحلش. اسمعي راهي دارها يو. ما على بالي بحتى واحد، راني وحدي ما نحلش وبرك. وقتاش يدخل بوجمعة وقتاش؟ ما على باليش. اسمعي دوك الدراري هادو يقعدوا برا ولا كيفاش؟ هيا روحوا اخطوني، واش كاين؟ واش نديروا مع التمارة هادي دوك؟ هادي كاع انتي. واش داك تخرجي من الدار؟ هيا هضري مع انتي خي دارك. شوفي قولي لها ولا غنكسر عليها الباب. يا ودي الكلام ما ينفعش معاها. يا مرا تحلي الباب ولا نكسر عليك. واش نواسو دوك؟ سناو الاخر. واش ديت حبتوا لي الدار دركا؟ بالك راه لداخل وما حبش يحل الباب. لا لا mais non. مازال ما جاش مازال. ما لا ما تحركوش من حتى يجي السي راجلك هذا. ريح. واش هاد اللمة هاد؟ تنقول لك حل الباب صح. نحلهم الباب. علاه انا اللي قلقت عليهم ولا؟ ايه على بالنا يا حل الباب. هيا. وين؟ تتحماوه؟ حل الباب اسمع. دراري راهم عياو. دراري عياو. تعرف تهضر انت ها؟ وبكري الدراري وين كانوا يرقدوا؟ ما عنده ما دخلك، حل الباب. دوروا على الباب اللي نتحل. راك تسقى منكم ها؟ واش تسقى؟ هذه راح يسميوها violation domicile. Violation domicile راك خليتهم برا، حلهم الباب شبيك؟ حوسوا على المفتاح. هاي المفتاح. شو تقولي ولا نسكي la police. يلا قاعد la police. هاتوا لي هاتوا لي هاتوا لي يطلعوا la police. يلا قاعد يلا قاعد la police. تضرب اختي. هاتوا لي هاتوا لي يا خليه خليه. حب يخلي الدراري برا ياه. مالا هكذا تروح تعاون خوالك باه يضربوني انا. لا رفدت المفتاح برك. رفدت المفتاح برك. شيطان. يعني هذوك مولي لي انا دروك يروح تبع خوالك. كرهوا منكم ما ذيك النهار كي شفتني هربت ودروك مولي ليا كي الجر وانايا. وش جابك لي انا دروك؟ ردك الجوع ولا تلعوكم؟ زي الريحة كي انت كي خوالك. ما زيد ترفد يدك عليا. خلاص بعدني، ما خلاص مراد، خلاص خلاص مراد، خلاص وليدي، خلاص خلاص حنوني، خلاص خلاص. قطرة حليب ما بقاتش. هاكي جيعانة بنتي؟ شوية. ما عندكم والو في الفريجيدير، سمعتي؟ لكش ما سحقيتي حاجة سقسي الزهرة. مراد مراد مراد، نوض نوض نوض، روح قل عمك دحمان، قل له يعطينا paquet قهوة وكيلو سكر وريت حليب و paquet gâteau. ونقول له، قل له واش تحب. إما ما نجيبش استنى راح الحال. وتروحي كرشك فارغة بنتي. وجدوا طباسة يا دراري، les côtelettes راهم واجدين. شحال جات احمد؟ 12000. تفضل. قال خير جعفر. السلامة وليدي، ماشي البارح اللي قلت لي باباك يجوز. علاش ما جاش؟ معليش كي خلص كان نولي. لا لا لا، لا عنده الوقت. واش نسربي لك؟ اعطيني 4 كيلو من هذاك. وكي يسمع باباك يدرى واش يقول. واش يقول؟ بلي راه قاتلنا بالشر. دار كوني مرقولي في هاد الحومه غنبدل حومه واحدة اخرى. اسمع، وقال ما عاود وصلنا للمحل. يما كاين محل اكثر من هذا. كيفاش هذا؟ واحد فيهم محوس يفهم. الدوخيش. الله يسلكها على خير. كولي كولي يرحم باباك. وين راه ذاك البوندي اللي حاب يخليني؟ لمني فيا معاه نفضيلو انا. وين راه الحلوف بالحلوف؟ حاب يخليني ياه يضرب في ال côtelettes ويماركي عليا انا. انا اللي جاتي حبه دقداقه الحم ناكلها انا. وين راه هاتري؟ اليوم نطقطق الركبة نتاعو ولا اليوم؟ الا راك تحوس على مراد ما راهش هنا. ما راهش هنا. كنت على بالك ها جاتكم خابزه تظلوا تشويو في اللحم. وش بيك يا راجل؟ وش كاين؟ وش كاين؟ فهمتوا على راسي ها. ايه والله غير ربحت اسيدي. سيدي شنو هاد البيض تاع الياهورت والبيض والكامومبير côtelettes لانزاش و limonade دايرين لي زردة هنا، وهذيك الحية المكربعة في كاغط وشنو هي؟ ما على باليش. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله. Porte-malheur تحبي تخليني ياه؟ خليتنا لا فراك لا زوج. شكي ورا حليب مص باش نشريها. شكي ورا حليب اه؟ بنك يكردي عليا وانا توصلوا فيا البخس. الشح الشه ها؟ يا خير راني نقبضك، وهذاك ابنك خير ربي عارف واش ندير دوك نقبضو. سلامت لي وليدي ياه، ويلا خلاصوا صحاب الحومه هذه يروحوا لحومه واحدة اخرى. شنو؟ كردي في جهة اخرى؟ استنى تشوف. واش عليه؟ دبر راسي. قال اخر مراد. بسلامة اخو. خليه ياكل. على بالك حلف يا كان يسيبك هنايا يقتلني. واش راك دير النهار كامل؟ والو نتريني برك. تتريني؟ انت اللي كنت مخير في المسيد. اه هذا هو زهرنا. هي بركاي. على بالك باباك حب يرحلنا لجهة واحدة أخرى. اه بصح في بيت وحده لا توصلوا، قلت له برطمة ولا ما كان له. بيت وحده ولا هاد الوجوه؟ أنا منا ما نتحركش. اسقط شوية خويا العزيز. ومن بعدك فسدات. لو كان قبلتي الدار اللي لقالك ما راناش في هاد الحالة. قبليها انت. يا وقال لك ليك ماشي لي انا. الشه هنا يموت قاسي. رايك مشاكل طيح عليك مش على راس الزهرة. ما تخافيش تجي دالتك. انا نقول لك والله قبيلة كبيرة ولا بس عليها. ما نسحقش اسيدي معليش. شوفي خلي حسيبه هنا مع حوايجك وروحي شوفي البيت، وكان ما عجبتكش تولي لدارك. لا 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 ما لا شوفي والله ما تشوفي فراك من عندي. دير واش تحب. واش عليه؟ بصح ذاك الكلب نتاع مراد ما نسحقش يحط رجلي عندي هنا. راه لبس عليه عند خوالو. هو اللي قال لك هكذا؟ ما لا نقول لك ابنك وراها، هم جابوا لي خبر والجماعة قبيل ابنك راه يطايش في الزنق. يا اخي وليدك وانت اللي وصلته لهذه الحالة. ما لا كلش انا. شوفي الروح نتاعك راهي على شعره معايا انا. راك تحوس على السبه باش تضربني برك. هيبا دوك نعطيها لك. انت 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 عمار عمار، راه وليدي. ايه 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 هكذاك هكذاك. نقغاش ممي نقغاش وليدي. علاش ما رحتش لدار بابا سيدو؟ راني نروح مرة على مرة. روح كل يوم كل يوم سمعت؟ يما بزاف كترنا عليهم. يماها جات راهي نفسها زاد عنها وليد. يما انا نروح نسكنو في البيت اللي قالنا عليها بابا. لا لا ايه كنتمنى لك كاش طفله والله كاش عجب والله حاجة مكعوره معوجة، بصح ربي ما سمع لهاش. بعيد الشر مبروك عليك. سمعتيها اما؟ اي قالت لي مبروك عليك. الله يبعدها عليك. لا لا قولي لي الصح، كنت تتمنى يطيح لي ولا نبقى عاقرة؟ اخطيني. اسمه عمار شباب بصحته الله يحفظه. امين. اخطيني برك. تحبي تشوفيه غير باش تتحقي برك باللي ربي ما يحبش الحساد وما يستجابش لدعاوي الشر. اخطيني شرع الله. على راسك شبيها تذبح هذه؟ ها واش كاين؟ ها واش تحبي؟ اسكتي يا ستو دخلي ما tranquille. ادخل مراد ما تطفر غير فيا. ادخل ادخل ادخل. هات بالشا. ادخل. رانا في دارنا سمعتي؟ ادخل ادخل ادخل. واش راكي ديري ما؟ واش راكي ديري؟ خليني ندبر راسي. يا ما تقولي لا لراجلك لا حتى واحد، فهمتي؟ ولي على 3 نبدل لك حوايجك وليدي. هذا ما عندي. ما نسحقش. سرقني سرقني يا وخدي يا وخدي يا وخدي، سرقني وليدك، سرقني الصياغة تاع بنتي يا وخدي يا وخدي. شدوه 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 يا وخدي يا وخدي الصياغة تاع بنتي يا وخدي يا وخدي. commissariat وندخلكم la police. ها؟ شوفي ها. ماشي انا سرقتها. انا ما شفتكش يا وليدي. بناوة على راسنا، انت ما راكيش فايقه. كون سرقتها كون راني قلت لك يستاهلوا اكثر من هذا الشيء. خلاص طفرت. لا ما خلاص، هي ما راهي فاهمه فيها والو، يجي تمسخر بيها وتامنوا. صح يا وليدي صح. هفوها الليل كامل هي تحوس عليا في الزنق. بركانا بركة ما تزقي علينا. دوك نروح نتفاهم معاه ونتبعو حتى ال commissaire ولا حد. اتهدني يا وليدي، انا نروح نشوفه. لا ما تروحش، حبيتي يبهدلك كيما المرة اللي فاتت. مراد مراد. ماشي انا اللي سرقت يمات الصياغة هذيك. روح اخطيني يا جدي يماك، روح. لا لازم نتفاهموا. قلت لك خليني نخدم. ما سرقت والو، فهمت؟ واش كاين؟ جيت دور لي بلا كاسه. قلت لك ماشي انا اللي سرقت. ما تحشمش تروح تدي صياغة مع بتاع من قداش المليون. قيدها سبه بتجيبنا برا وديرنا داخل بيتات تاع الكلاب. قلت لك روح ولا نسقي دوك la police يجيو يدوك. اخطي جرتي. سمعت؟ عندك زوج حوايج، يا ترد الصياغة نتاع الناس يا درك يجيو يدوك. وبا نزيد نبهك، روح قول لامك تعاوز تقول لها، قول لها خلاص والله فراك ما تزيد تشوفه من عندي انا. هيا طير. هذيك ستوته وبنتها كذبوا عليك، خداتك على جال الحانوت، الحومه كامل تضحك عليك. هيا بلع. لا انت ما حبيتش تفهم، دوك نفهمك. هذيك زهرة الزوبيه هذيك خداتك على جال دراهمك، انت شيخ. شنو؟ بوفسيوك من تتسبن. شكون اللي علمك هذه الهضرة؟ شكون اللي علمك تسبني انا؟ ادي عليا، ادي ولا نقتلو انا. صار شيخ ومش عارف شنو هي والزهرة. نوريك زيد دور هنا في الكارتينه، والله نبرديك بالكارتينه. نوريك. ما يلزمش تقولوا كلام كيما هذا. هو قليل ما دار فينا. كاين حوايج اللي ما يقالوش. على كل حال كي تكبر تفهم. فهمت يا جدي فهمت. البس مليح، كون ظريف، دير واش تحب يامنو كاع الناس. وليدي الدنيا واعرة بزاف بزاف. على بالي يا جدي على بالي. اليوم ثاني ما قدرتش. حشم بزاف. كلي راح نطلب ولا ما على باليش. يا اخي انت اللي قلت لي. سهلة مهلة، حجم حجب سخونين حرين. هاي اختك تعرف خير منك. على بالي كيفاش يواسيو، بصح كي نوصل قدام الناس الكلام يتلف لي وتشي يحمر، مانيش عارف كاع كيفاش. معليش غدوه لاحيانا ربي نجي معك. كيفاش؟ انا تاني كنجي معاك غدوه ما نقراوش. بيد ما توالف ومن بعد خلاص. او تبعيني في الزنق وانا نبيع معاك. لو كان تشوفك تقابلي الناس شحال صعيب. ما تمرش روحك يا وليدي. اي نتعشاو بهم وخلاص. اي ها. والله غير بنان. بنتي. بنان. انت الوجه اللي تحشم نتايا، انت وجه الحباس. وي وليدو واش هادوك محاجب؟ هيا وريت تشوف هذا المحاجب. اعطينا وحده. هايلين يا عين. اعطينا جوج، زيد ثلاثة، أربعة. أيوة بونو. ها استنى نشوفوا هذا. هاي هاك. يا حميد حج بايدين حرين. روح يا وليدي راهم ميتين بالشر. روح. اوه جابك ربي يا وليدي. حط ديك القفيفه. حط شحال تحبوا؟ اسمع، احنا شربنا درك حبينا ناكلو. حط القفه ومن بعد نتحاسبوا. حط حنا معلاش خطافين ولا سراقين. حط ما راناش هنا. حط. هي يا مو. يا فودان، يا ولا روح. اش ما كاين؟ والو غير الخير. اسمع مسكين، المرأة هربت له بالدراري وكي حب يشوفوهم تخبيوهم. يا شحال يا مو؟ 2 3 4 5 7، صافي 3500. 3500. وش كان تاني؟ طلقني. يوم بعد انت ما عندك حاجة، بصح انايا ما نقدرش نفهمك. لو كان هربتي انتي بينا مع الاول كراه هو يجري مورانا دوك. يبصح انتي متعرفي غير البكا. زيد لي همك زيد. وعلاش ماشي بصح؟ نهار شفا روحي انايا ما تعرفي غير تشكي وتبكي، هذا ما كان. صح صح، زيد زيد كمل. نزيد فالدنيا اللي ما ضربش على حقه كلاه بوبي مسكينه طلقها. واش دير؟ غرقت في دموعها كما اللي غرق في الشراب. وشنو؟ تحسيش تفهمي. ربحت زوج سردينه درك القران. ايوا المحجب، محجب تخوني له حرين. اي المحجب. ايوا المحجب، محجب تخوني له حرين. اي المحجب. مول الدار مراد قال لي خرجي من البيت. كيفاه؟ باباك يتفاهم معاه على 6 شهور برك. يا ربي يا ربي، بنادم ما يقدرش يسيب لهنا في هاد الدنيا. علاش خلقت هاد الكلاب كامل وعلاش؟ رحت شفته. وعلاش؟ واش تحب نواسو مراد؟ يا كان يدخل شويه دراهم. يا حي يا حي على دوك الدراهم. اوي هو واش قال لك؟ حبسك واقيلا؟ مراد هذيك الصياغه هو اللي قال لي يو كان ترجع حالو بالك بالك. كيفاش؟ انت تاني ما امنتينيش. امنتك مراد. ماشي بصح، امنتيها هي. لا لا عزيزي والله حنوني امنتك. هو تروحي تحليه وانا ترديني سراق. هو اللي قال لي ماشي انا. عمرك ما تفهميني، عمرك. فهمت فهمت دركا فهمت. يشوفوني هنا. استناي تلقوني. وانت ما توليش خدمتك؟ نوجد لك محاجب. الدراهم ما بقاوش. ها بس يا غالي سرقتها وخلاص. مادامني انا نلهت كل كلب من طريق لطريق، من القهوة للقهوة باش نربح فرانك. انتي كنتي تستناي فيا باش نولي بدرهم تاع الصياغة، ولا غير تستاهلي اكثر من هادشي. يا واحد الباندي مازال زيد تولي في وجهك. قي يحكموني برك. عندي هضره معاك. قرب يقرب قرب بالكلب، قرب هضرها لي، قرب. حبيت نهضر لك على الصياغة. كيفاه؟ وين راهي الصياغة؟ مانيش حاب نهضر قدامه. وعلاه حشمته؟ يا اروح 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 اروح، والله ما تخاف والله ما تديك والو. وين راهي؟ اهدر. يما نحاتها لي. وعلاه ما جبتهاش يا ولدي؟ علاه؟ خفت لا تنحيها لهم تعطيناش دراهم. ياه قول لها تجيبها وليدي. حبت غير ما تزيد تجي لهنا. شوف وليدي ما يشقاش تجيو، قول لي برك l'adresse نتاعكم وين انا نجي. طلعت ال château. هكذا ربحتو كيما راكم، كي الكبير كي الصغير، كي المليح كي الدوني. الناس ما راح لهمش لا في همك ولا في هم يماك، يشوفوا واش درت ويقولوا هذا هو الولد اللي رجم باباه. بعد النهار اللي يشوفوه paralysé. هو قليل ما دار فينا. يا حسرة يا وليدي، كاين ولوف ولوف كي هو. استني برا. جيت نشوفو على جال وليدو، بالك يسمح له. خربتي لي حياتي ودركك جاية باش تسلكي راسك. يسلك راس وليدو، انا ما بقى لي ما نسلك. مش حبيتيه يدير له؟ ال commissaire هو اللي وصلني. ما يقدر يتحرك، ما يقدر يقول كلمة. مازالوا هكذاك؟ مازالوا، بالك يبقى هكذا طول حياته. خربتولي حياتي. وانا يا كاش ما بقالي؟ حتى الطبة ما على بالهمش. إلا يا بركة نهار هما اللي راهم معاه. الجوج راه يهضر فيه. واش راه وليدك؟ لاباس، راه يمشي، بدا شوية. الله يبارك. تمحنا كي انتي كينا. ايه لو كان عرفت ما كنت نقبل لا هاد المعيشة لا هذا الزواج. وانا كاش ما خيرت، كلش طاح على راسي. يا ترى في تحسن. ما طولوش معاها، دورة وخلاص. نجيب لك حسيبة. ها؟ قال لك ايه؟ حسيبة بنتك. فهم واش قلتي له، فهمت. راك مليح هنا في السبيطة، راك شوية، راك تاكل مليح، راك ترقد مليح، الحمد لله. بو شوف، كي تحب تجاوبنا على حاجة ديرنا غير إشارة بعينيك يا أخي، ديرها طرش. يعطيك الصحة.